إذا قلت تحية نضالية لكل الأساتذة والأستاذات. جرى لقاء جمع الجامعة الوطنية للتعليم وممثلين عن التنسيق الوطني لقطاع التعليم، امتد من 9:30 حتى 2:30 بعد الزوال. حضر هذا اللقاء من الجانب الحكومي شكيب بن موسى وزير التربية الوطنية، والسكوري وزير التشغيل، ثم الكاتب العام السحيمي ثم مدير الموارد البشرية أدردور، ثم منتدب عن السي فوزي القجع المكلف بالميزانية لتواجده خارج أرض الوطن. كانت بداية الاجتماع باحتجاج السي عبد الله غميمط عن عدم إحضار التنسيقيات كما كان بالأمس. النقطة الثانية، أول مسألة اللي تم التطرق إليها هي النظام الأساسي، وقد تم سحب هذا النظام بالصيغة التالية. استمعوا جيدا، هذه الصيغة باش غادي يتم السحب ديال النظام الأساسي، وهو إصدار، وأؤكد هكذا كتبتها باش ما نغلطش، إصدار نظام أساسي جديد يلغي القديم عبر مرسوم جديد. وهذا الشيء هذا غادي يكون ابتداء من هذا الأسبوع، هذا ابتداء من 18. هذه نقطة. النقطة الثانية ديال الاقتطاعات، لكن هذه الاقتطاعات خاصة ديال هذا الشهر هذا فهي أكد بن موسى بأنها مشروطة بالرجوع إلى الأقسام يوم الاثنين، وبالتالي يعني استئناف العمل. النقطة الثانية هي الأساتذة وأطر الدعم المفروض عليهم التعاقد. هذا الملف اللي ملف كبير. أشار السيد الوزير بطريقة باش غادي يعالجوا هذا الملف، وهو أن جميع هؤلاء الأساتذة وأطر الدعم المفروض عليهم التعاقد سيتمتعون بجميع الحقوق الوظيفية ديال الوظيفة العمومية دون استثناء، وهذه النقطة الهامة، لن يكون هناك نظام أساسي جديد دون حل المشكل. والهدف اللي كتمشي فيه الوزارة هو حل الملف ديال 140 ألف متعاقد ومتعاقدة. بالنسبة للملفات الفئوية، وهذا اللي كيهمنا هنايا، الإخوان والأخوات، عندنا تقريبا أكثر من شي 38 أو 36 ملف فئوي، كلها ستعالج خلال هذا الأسبوع بدون استثناء. وشكون اللي غادي يتكلف بالمعالجة ديالها؟ كل تنسيقية على حدة غتنتدب الناس ديالها اللي غادي يجلسوا مع القجع لحلحلة كل هذه الملفات ومعرفة الكلفة المالية ديالها والناس ديالها وشكون المعنيين، وبالتالي التنسيقيات هي اللي غتعطي حتى الناس اللي غادي يستافدوا. وبالتالي راه المكتب ديال التنسيقية أمامه يعني واحد الشغل كبير. وكاين دوك الناس اللي كانوا كيقولوا بأن جميع الناس غادي يستافدوا، لا سيدي، بل المكتب ديال التنسيقية هو اللي غادي يعطي الفئات اللي غتستافد من هذه الأمور. والمعيار دائما قلنا هو النضال، وجاء الوقت لإنصاف المناضلين والمناضلات ديال هذه الفئة ديال المدمجي ومدمجات التربية غير النظامية، وحددوا الوقت. وبالتالي راه غادي يعيطوا التنسيق الوطني، كل فئة غتعطيهم الممثلين اللي غادي يمثلوها، وغادي يمشيو بالوثائق ديالهم يعني بالعدة ديالهم،
باش غادي يترافعوا على الفئة ديالهم. بالنسبة للاتفاقات السابقة، خاصة الاتفاق ديال 26 أبريل كما على ما أظن اللي كيخص الدرجة الجديدة، التزمت الحكومة بحل هذا المشكل، وكذلك المشكل ديال التعويض على العالم القروي، حيث حددت 70,000 أستاذ اللي غادي يستافدوا، 70,000 أستاذ اللي غادي يستافدوا من هذا التعويض على العالم القروي. وغادي نفتحوا هنا واحد القوس كبير. شحال من واحد هنا غادي يقول لك هذه كلها هضره فضفاضه. نقول لكم الإخوان والأخوات بأن السي بن موسى أصر على توقيع محضر بهذه الالتزامات، لكن الFNE والتنسيق الوطني رفض ذلك إلا بعد رجوع كل فئة للقواعد ديالها، وبالتالي باش تكون المشروعية من عندكم. ثم حتى في حالة ما تم التوافق وكان التوجه غادي في إطار تعليق الإضراب، فغادي يكون تعليق لمدة أسبوع فقط لمعرفة، وغادي نشيروا له في البيان، تعليق لمدة أسبوع لإبداء حسن النية، لكن في نفس الوقت هو تعليق لمدة أسبوع لمعرفة مدى صدق الحكومة في التزاماتها. كنضيف الاتفاق ديال 18 أبريل ديال أصحاب الشواهد العليا، حتى هو غادي يتفعل. فيما يخص النقطة ديال الزيادة في الأجور، قال لهم بشكل صريح، أنا كنقل لكم حتى المصطلحات، بأن الزيادة في الأجور صعب في الوقت الراهن وليس مستحيل، هكذا قيلت العبارة، صعب لكن ليس مستحيل. وبالتالي سنجد صيغة للزيادة عبر الفئات، واحد 500 درهم عبر الفئات، مثلا 500 درهم الابتدائي، الملحقين التربويين، الفئة الإعدادي، يعني ما تكون زيادة في الأجر الصافي كما بحال ديك 1500. والنقطة الثانية والأهم وهي أن ذاك الاتفاق ديال 10 أكتوبر سنحافظ فيه على كل تلك المكتسبات ونحاول تجويده من خلال الأهم أن هذا القانون الأساسي سيسحب بمرسوم، وخصكم تعرفوا ما معنى بمرسوم. يعني هذا هو اللي كنا كنبحثوا عليه، يعني الحمد لله تمت الاستجابة لهذه القضية هذه. ثم هناك مسألة التعويض عن الأخطار المهنية. هذه كتلقى في قطاعات حكومية بحال الصحة، بحال كاينه في دوك الموظفين المديرية كذا، لكن غادي تولي حتى داخل الأقسام. وهذه المسائل هذه راه كيفكروا الناس، غادي تكون جلسة في هذا الإطار هذا. نقطة أخرى بالنسبة للتوقيف ديال الأساتذة اللي كانوا توقفوا تطبيقا لهذا المرسوم المشؤوم، مباشرة بعد العودة إلى الأقسام سيتم توقيف هذه العقوبات. ثم أن واحد النقطة شار لها السي السكوري، وقال لهم بأن القطاع ديال هاد التنسيقية ديال قطاع التعليم راه هي اللي متحكمة في المشهد ديال الاحتجاج، وبالتالي فهو كيناشد يعني الشغيلة التعليمية لإبداء الثقة والتزام. هناك التزام أخلاقي، وبالتالي قالها لهم إن عدتم عدنا الساحة، يعني إلا شفتونا خلينا بالالتزام فالتنسيق ديالكم راه مازال. هنا كان واحد هاد النقطة بغيت نخلي لها تسجيل بوحدها. كان واحد الجواب حكيم من طرف اللجنة ديال الFNE واللجنة ديال التنسيق الوطني لقطاع التعليم. عرفتي شنو قالوا
للتنسيق الوطني، اللجنة الحكومية، قالوا لها بإمكانكم تفعلوا الاقتطاع، وبإمكانكم تعطيونا استفسارات اللي غادي تحول لتوقيفات وممكن تحول للعزل، وبالتالي سنرضخ ونعود إلى الأقسام. لكن تصوروا هذه، يعني مول هذه الفكرة حكيم، قال لهم هذا الأستاذ الذي عاد انطلاقا من هذه الحيثيات وهذه الظروف وهذا الخوف، كيف سيعود؟ وكيف ستكون العملية التعليمية التعلمية؟ وكيف ستكون المردودية؟ وكيف فاستوعبت اللجنة الحكومية هذه الرسالة، لأن فعلا نقدروا نخافوا على المستقبل ديالنا ونرجعوا، لكن بنفسية مهزوزة، وبالتالي سيكون الضحية هو التلميذ أكيد، لأن النفسية الأستاذ مهزوز الكرامة، محطم الكبرياء، لا يمكنه إطلاقا. لا إله إلا الله. النقطة الأخيرة وهي أن السي بن موسى قلنا بأنه بغى يوقع، لكن اللجنة قالت بأن يجب الرجوع إلى القواعد، وبالتالي غادي يعقد التنسيق الوطني لقطاع التعليم غدا ان شاء الله. مازال ما عرفتش الوقت بالضبط، انما غدا في الرباط. نعاود نرجع للرباط انا والسي يوسف لحضور هذا، باش غادي ناخذوا القرار. اما قرار، لحقاش دابا ما كنوجهش انا، اللي بغيتو نتوما كنتو مع التعليق غادي نمشيو مع التعليق، وغادي ننقل الرأي ديالكم إلى القواعد، إلى التنسيق الوطني، وغادي نجمعوا هاد التنسيقيات كاملين ونشوفوا التوجه العام فين غادي. إلا كان الكل غادي مع التعليق، فبطبيعة الحال غادي يصدر بيان وغادي تكون توقيع على تعليق الإضراب واستئناف الدراسة، ولمدة أسبوع في انتظار أن تظهر الحكومة حسن نيتها ورغبتها في تجاوز هذا الاحتقان. بالنسبة للساعات التضامنية والمهام والعقوبات ومجموعة ديال الأمور، فإنها ستعالج في شقها التنظيمي ضمن النظام الأساسي الجديد الذي سيكون جديدا بمرسوم جديد. وتحية نضالية، وسأفتح المجموعة رجاء التفاعل والمساعدة في حل هذا الإشكال، وتحية نضالية باش ناخذ التوجه العام ديالكم.